بونجور لي زامي، في هاد لا فيديو ان شاء الله غنشوفوا بي 2 و بي 2 بيس، الفرق بيناتهم وكيفاش كنخدموا كل واحد، وشنو الحاجات اللي كنستعملوا في البي 2 ما كنستعملوهاش في البي 2 بيس، حيت راهم ساهلين بزاف. واخا بزاف ديال الناس كيجيوهم صعاب، ولكن il suffit تفهم لاستوش باش كتخدم وان شاء الله كلشي غيسهل عليك. نبداو ببي 2 ولا طابلو دي زيموبيليزاسيون ولا ايتا دي زيموبيليزاسيون. هاد طابلو دي زيموبيليزاسيون لو مو كلي ديالنا هي لا فالور دونطري. ما يمكنش شي حاجه في هاد الطابلو تشوفها من غير لا فالور دونطري. الا درتي شي فالور من غير لا فالور دونطري عرف راسك غلط. شنو فيه هاد بي 2؟ فيه لي زيليمون، لو بروت ديبي، اوغمونطاسيون، ديمينيسيون و بروت فان. لي زيليمون شنو فيهم غير لي بوست. ردوا البال، هذا بياج كيغلطوا فيه بزاف ديال الناس. اشنو معنى بوست؟ هي فيه ثلاثه الارقام، وفاش كيكون بوست فيه ثلاثه الارقام يعني بزاف جامع بزاف ديال لي كونط اللي فيهم اربعه الارقام ولا خمسه الارقام. دونك هنايا فاش مثلا كيعطيك فري بريليمينير هي لو بوست جامعه بزاف ديال لي فري دو كونستيتيوسيون، فري دوغمونطاسيون دو كابيتال. يعني انت في داك ليكزارسيس الا كانوا عندك دو فري غتجمعهم في بوست واحد. دابا نقول لكم كيفاش ديروا من بعد. راه غندير لكم اكزرسيس دابليكاسيون بروت ديبي اللي هو افونتير. نفترضوا حنا خدامين في 2016، هاد لو بروت ديبي خصو يكونوا لي زيليمون اللي كاينين في 2015. ماشي بالضروره 2015 بالضبط، وانما قبل 2016. يا اما كناخذوهم لا بالونس افونتير ولا كيكونوا عاطينا دي زيليمون على حسب ليكزارسيس اللي هما لي بيان اكي افون ان، يعني لي بيان اكي افون داك العام اللي خدامين فيه حنايا كنديروهم في لو بروت ديبي. لوغمونطاسيون شنو معنات اوغمونطاسيون؟ هما لي بيان اكي اون كور دو ان، يعني لي بيان اللي تشراو وحنا خدامين في داك ليكزارسيس. يعني حنا عطيتكم اكزومبل ديال 2016 هنايا، لي بيان اللي تشراو في 2016 كنكتبوا لي فالور دونطري ديالهم هنايا. diminution les biens cédés en N، les biens اللي تباعوا مثلا في 2016. هاد لا كولون هذه سميتها A، وهاد لا كولون هذه سميتها B، هذه C وهذه D. كيفاش كنحسبوا D؟ A plus B moins C égale D. انا سميتهم A B C D، تقدر انت تسمي 1 2 3 4 اللي بغيتي. المهم لو برينسيپ ديال كتجمع A plus B moins C égale D. هادشي مزيان غنشوفو في ليكزارسيس دابليكاسيون. لا remarque قلت لكم on utilise seulement la valeur d'entrée. الا كتبتي شي فالور من غير valeur d'entrée عرف راسك غلط. ندوزو ل B2 بيس. B2 بيس تقريبا بحالو لو ميم برينسيپ، غير هي كيتبدل. هنا خدمنا بلا فالور دونطري، هنا كنخدمو بالكومول وبالدوطاسيون. لي بوست ميم برينسيپ، الا كانوا بزاف ديال لي كونط داخلين في لو ميم بوست كنجمعوهم. لو كومول ديبي هو لو كومول اللي كيكون في لا بالونس افون انفونتير، كناخذوه من لا بالونس افون انفونتير وكنديروه هنايا. يعني لو كومول ديال لي زيموبيليزاسيون اللي كانوا افون داك ليكزارسيس اللي خدامين حنا فيه. لي دوطاسيون كناخذوهم من الجورنال، ضروري يكون عاطيك تحسب لي دوطاسيون ودير لهم لونجسترمون كونطابل ديالهم. يعني لو مو كلي عندنا هو اللي بالي. غتشوف دوطاسيون ديكزارسيس غتخلي داك لو جورنال لا تسطر عليه وغادي تخليه عارف راسك غتخدم به، ولو جورنال اللي عنده في ليبالي سورتي حتى هو غتخدم به. كيفاش غنحسبوا دي؟ هو A plus B moins C égale D. هنا كنخدموا بلا فالور دونطري، هنا كنخدموا بالكومول ولا دوطاسيون. ندوزو ليكزارسيس d'application ديالنا. l'extrait de la balance avant inventaire au 31/12/2015. au 31/12/2015 avant inventaire ديالو هي هاد لي زيليمون هادو كانوا قبل 2015، هاد لي زيليمون هادو ديال 2014. La balance ديالنا فيها les numéros de compte, les intitulés, le solde débiteur, le solde créditeur. Frais de constitution 50,000, mobilier de bureau 261,000, matériel informatique 68,000. كل immobilisation عندها l'amortissement ديالها. donc amortissement des frais de constitution 30,000, amortissement du mobilier de bureau 188,000, amortissement du matériel informatique 59,000. اللي خصكم تعرفوا بلي هادو هما لي فالور دونطري وهادو لي كومول ديال 2014. يعني هادو لي فالور دونطري وهذا الكومول ديال 2014، يعني الكومول افون انفونتير اللي غادي نديرو هنا ان شاء الله. شنو هو الطرافاي افير؟ الطرافاي افير ديالنا
قبل ما ترافاي افير عطاونا بزاف ديال لي زيموبيليزاسيون عطاونا باردون بزاف ديال لي انفورماسيون كومبليمونتير. قراهم مزيان وسطر على لي مو كلي. L'information Lula. Le matériel informatique a été cédé le 3/2/2015 pour une valeur de 60 000 dirhams par chèque bancaire. Aucune écriture n'a été constatée. Toutes les immobilisations sont amorties selon le mode d'amortissement constant. Le taux d'amortissement des frais de constitution et de mobilier de bureau est de 20% et celui du matériel informatique est 15%. Les dates d'acquisition des immobilisations sont les frais de constitution le 13/4/2012, les mobiliers de bureau le 17/5/2013, matériel informatique le 10/10/2010. L'entreprise a acquis le 9/3/2015 un matériel de transport pour une valeur de 30 000 dirhams et sa durée de vie probable est de 5 ans. Travail à faire, enregistrer l'écriture de la session au 3/2/2015, calculer et enregistrer les dotations au 31/12/2015, enregistrer l'écriture de la sortie du matériel informatique, établir l'état des immobilisations B2, établir le tableau des amortissements B2 bis, établir l'extrait de la balance après inventaire au 31/12/2015. جمعت لكم فيه داكشي كامل. نبداو بأول سؤال اللي هو enregistrer l'écriture de la session au 3/2/2015. اشنو وقع في لو 3/2/2015؟ تباع لينا لو ماتيريال انفورماتيك باغ شاك بانكير وتباع لينا ب 60000. دونك الجورنال ساهل غنديرو في السوليوشن. تباع لينا بعناه بشاك بانكير دونك بنك وغنديرو produit de cession des immobilisations corporelles style 1000 constatation de la cession du matériel informatique. La deuxième question, il y a calculer et enregistrer les dotations au 31/12/2015. عندنا frais de constitution, mobilier de bureau, matériel de transport ou matériel informatique. في la balance avant inventaire كان عندنا غير frais de constitution, mobilier de bureau, matériel informatique ولكن تزاد لينا matériel de transport حيت حنا شريناه في 2015. ها هي l'information ديالو. قال لك l'entreprise a acquis au 9/3/2015 un matériel de transport pour une valeur de 30 000 dirhams et sa durée de vie probable est de 5 ans. يعني حتى هو شرينا حتى هو خصنا نحسبوا له الدوطاسيون ديالو ماشي غير داكشي اللي كان. كيفاش كنحسبوا الدوطاسيون؟ لا فالور دونطري في T sur 100 في 1/12. لا فالور دونطري ديالو خديتها من لا بالونس هي 50000 مضروبه في 20 على 100 مضروبه في 12 على 12. 12 على 12 لي فخي ديما بروغاطا ديالهم 12 على 12. 20% راه قالها لنا لو طو كونستون دي فري دو كونستيتيسيون هو 20%. صافي كتحسب عادي جاتنا 10000. موبيليو دو بيرو 261000 مضروبه في 20 على 100 في 12 على 12. علاش درنا 12 على 12؟ حيت هو تشرى في 17 شهر 5 2013. واش تشرى في العام اللي خدامين فيه حنا؟ لا. دونك ما كاينش بروغاطا. 12 على 12 كتساوي لنا 52200. ماتيريال دو ترونسبور 30000 في 20 على 100 مضروبه في 10 على 12. علاش 10؟ حيت شريناه في شهر 3. دونك 13 ناقص 3 هي 10. شريناه في العام اللي خدامين فيه دونك 10 على 12 غتجينا هي 5000. ماتيريال انفورماتيك لا فالور دونطري في T sur 100 في 1/12 68000 15 على 100 في 2 على 12 جاتنا 1700. علاش درنا هنا 2؟ حيت هو تباع في شهر 2. قلت لكم فاش كيتباع شي بيان في العام اللي خدامين فيه كناخذوا لو موا د سيسيون ديالو شهر 2. غتجينا هي 2 على 12. نديرو الجورنال ديالنا. Dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations en non-valeur حيت عندنا frais de constitution. Dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles اللي جامعين فيها الماتيريال دو ترونسبور, الموبيليي دو بيرو, matériel informatique. Donc عندنا amortissement des frais de constitution, dotation ديالو, amortissement du matériel de transport تا هو شحال خرجتنا 5000. موبيليي دو بيرو نديرو 50200 و 1700 في الماتيريال انفورماتيك. لي فري لا ناتور ديالو اون نون فالور دونك غنكتبو 10000
في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. وفي لي زيموبيليزاسيون كوربوريل جا معنا هادشي كامل. غنديرو الطوطال ديال هادي، نسيت انا ما كتبتهاش، اللي هي غتجينا 58900. ندوزو ليكزارسيس لا كيسيون اللي بوراها. قالك enregistrer l'écriture de la sortie du matériel informatique. l'écriture de la sortie. قبل ما نديرو l'écriture ديما قلت لكم كتبوا حداكم لا دات d'acquisition لا دات de la session باش تعرفوا كل وحده شنو ديروا في هذا الطابلو هذا. دونك عندنا لا دات d'acquisition 10/10/2010 ولا دات de la session 3/2/2015. ضروري نديرو الطابلو ديالنا حيت الكومون قلت لكم كنحسبوا من نهار دخلت حتى نهار تباعت. غنديرو 2010 2011 حتى 2015. بروغاتا ديال العام الاول هو 3 كي درنا لها هي 13 ناقص 10 حيت يلاه تشرات في 2010. 2011 12 13 14 12 على 12 حيت ما توقع فيهم والو. 2015 غنديرو لو موا د سيسيون، هذا هو لو موا دو سيسيون، وغنحسبوا الطوطال ديالهم غتجينا هي 53. دونك لا فالور دونطري في تي سور 100 في كا سور 12 68000 15 على 100 في 53 على 12 غتجينا هي 45050. غنحسبوا لا فينا ديالنا اللي هي لا فالور دونطري ناقص الكومون هي 68000 ناقص 45050 اللي خرجت لنا اللي حسبنا دابا غتجينا هي 22950. غنديروا الجورنال ديالنا هادي. Le 31/12/2015, l'amortissement du matériel informatique, la VNA des immobilisations corporelles, CD, matériel informatique. كنديرو في l'amortissement الكومول وفي la VNA هي حسبناها هي الفالور دونطري موان الكومول غتجينا 22950 ديجا حسبناها. وغنديرو في ماتيريال انفورماتيك لا فالور دونطري حيت ديما كيخرج لو بيان من الباتريمون ديال لونتربريز بلا فالور اللي دخل بها النهار الاول. صافي هذه هي لا كيسيون 3. ندوزو لا كيسيون 4. قالك établir l'état des immobilisations اللي هو B2. عندنا لي زيليمون brut début augmentation diminution brut fin. brut début نزل على دوك لي فالور دونطري اللي عندك في لا بالونس. 50000 كانت عندنا هنايا و هنايا لا بالونس ديالنا ننزلو على هادو. عندنا 50000 فخي دو كونستيتيوشن و 261000 في موبيليي دو بيرو و 68000 في ماتيريال انفورماتيك. هادو الا مشيتو للبلان كونطابل غتلقاوهم في لو ميم بوست. لو بوست سميتو موبيليي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير. يعني حنا لا فالور دونطري غنجمعو ديالهم بجوج باش تعطينا هاد. دايرين لكم فري بريليمينير لو بوست 50000 ماتيريال دو ترونسبور حيت يلا شرينا والماتيريال دو ترونسبور اصلا كاين بوست سميتو ماتيريال دو ترونسبور وهادوك حيت بجوج في لو ميم بوست سميتو موبيليا ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير. ها هما لي زيليمون متفقين عليهم. نزلنا على داكشي اللي عطاونا في لا بالونس افون انفونتير. هذا الطوطال ديال موبيليا دو بيرو وماتيريال انفورماتيك. كنبداو نشوفو كنخدمو بعدا كل اليمون بوحدو، ما تخدمش فيرتيكالمون، خدم اوريزونطالمون باش ما تغلطش. واش شرينا شي فخي في 2015؟ لا. واش بعنا شي فخي في 2015؟ لا. دونك غتبقى هي 50000. ما وقعت حتى شي حاجه. دونك 50000. ما كانش عندنا ماتيريال دو ترونسبور حيت حنا شرينا حتى ل 2015. دونك غدير تيغي هنايا اوغمونطاسيون. شرينا ب 30000 لا فالور دونطري ديالو غنكتبو 30000. واش بعناه في 2015؟ لا. دير تيغي بما ان ما بعنا ما شرينا دونك 30000 ما يتبدل والو. لو بروت ديبي هذه هي لا سوم ديال لي فالور دونطري ديال الماتيريال ديال موبيليي دو بيرو وماتيريال انفورماتيك. كنديروها هنايا. واش شرينا شي ماتيريال انفورماتيك ولا موبيليي دو بيرو ولا شي حاجه داخله في لو ميم بوست؟ لا. دونك تيغي بعنا شي حاجه. وي بعنا. شنو بعنا ماتيريال انفورماتيك. دونك 68000 غنديروها هنايا. قلت لكم a plus b moins c égale d. هنا b عندنا هي 0. دونك a moins c égale d. غدير 329000 ناقص 160000 غتجيك هي 261000. صافي ها هو بي 2. وكما لاحظتوا كنخدموا غير بلا فالور دونطري، ما كايناش شي فالور هنايا ماشي فالور دونطري. ندوزو لبي 2 بيس. نفس لي زيليمون اللي كانوا عندنا في البي 2 غنديروهم في البي 2 بيس لي ميم بوست حيت لي ميم كونط. وهنايا غادي نخدموا
غنخدموا بلي كومول. غنخدموا بلي كومول. لي كومول اللي عاطينا في لا بالونس افونتير غنهبطوا عليهم. غنكتبوا 30000 فخي دو كونستيتيوسيون اللي هي فخي بريليمينير، وغنجمعوا 158000 و 99000 باش نكتبوها في لو بوست ديال موبيليي ماتيريال دو بيرو اي اميناجمون ديفير. دونك 30000 هنايا، ولا سوم ديالهم هي 247000. وخلاص الماتيريال دو ترونسبور ما عندناش، كنديرو تيغي. نكملوا اوريزونطالمون باش ما نخطئوش. غنمشيو لو جورنال اللي درنا فيه دوطاسيون. ها هو لو جورنال. اي حاجه مكتوبه فيها امورتيسمون غتكتبها في البلاصه ديالها. فخي دو كونستيتيوسيون عندنا فيها 10000، دونك 10000 هنايا. ماتيريال دو ترونسبور فيه 5000، كتب 5000 هنايا. ولا سوم ديال هاد الجوج موبيليي دو بيرو ماتيريال انفورماتيك 52200 و 1700 غتكتب في بلاصه وحده 53900. نكملوا دابا اوريزونطالمون. ما درناش لا سورتي ديال لي فخي، دونك 30000 زائد 10000 غتعطينا 40000، حيت سي ايغال زيرو. ما عندناش، ولكن لا دوطاسيون عندنا وما درناش لا سورتي، ما وقع والو، غتبقى 5000. هنايا لي دوطاسيون ديالهم بجوج جمعناهم، ولا سورتي دارت غير ماتيريال انفورماتيك. ها هو لو جورنال ديال لا سورتي ديالنا. ديما قلت لكم شوفوا اللي بالي شنو غنديروا في بي دو بيس. غنديروا لو كونت امورتيسمون. ديما في لو جورنال فاش تبان لك امورتيسمون عرف هذيك لا فالور هي اللي غتخدم بها. امورتيسمون ها هي عندنا، هي 45050. غنكتبوها في البلاصه ديال لا سورتي 45050. ا بلس بي موان سي ايكال دي غتجينا 247000 زائد 53900 ناقص 45050 كتساوي لنا 255850. ندوزو ليكستري دو لا بالونس ابري انفونتير. راه سي سامبل، يسوفي تعرف راسك باش غتخدم واش من فالور وشنو غتحتاج وراه غادي تخرجوا. L'extrait de la balance après inventaire au 31/12/2015. غنديروا لي زيليمون اللي بقاو عندنا. عندنا frais de constitution, matériel de transport, mobilier de bureau, matériel informatique بعناه، دونك ما غاديش يتكتب. وغنديروا l'amortissement ديال كل حاجه، l'amortissement des frais de constitution, l'amortissement du matériel de transport و l'amortissement du mobilier de bureau. les valeurs d'entrée غيبقاو هما. واحد الحاجه اللي غادي نزيدها لكم في البال، بروت فان ديال بي 2 وكومول فان ديال بي 2 بيس هما باش كنخدموا اي حاجه عطاك، سواء عطاك بالونس ابري انفونتير ولا عطاك بيلون ابري انفونتير، كتخدم بهاد لي دو كولون، لو بروت فان وكومول فان. بروت فان هما لي فالور دونطري وكومول فان هما لي زامورتيسمون اللي كيكونوا. دونك شنو غندير انا شنو غادي ندير في لا فالور دونطري ديال هادو؟ غنهبط على هاد لي بروت فان كاملين وغنكتبهم. frais de constitution 50000 30000 matériel de transport mobilier de bureau 261000. ونهبط على هاد لا كولون هادي لي زامورتيسمون كومول فان، غنهبط عليهم في لي زامورتيسمون 30000 5000 و 255000 و 850 بحالهم نفس اي حاجه خرجت لك في بروت فان وفي كومول فان غتهبط عليها تلكيله. 40000 frais de constitution, l'amortissement des frais de constitution 5000 amortissement du matériel de transport و 255850 amortissement du mobilier de bureau. صافي هذه هي لا سوليوشن ديال ليكزارسيس دابليكاسيون ديالنا. حاولت نجمع فيه كاع لي كيسيون اللي ممكن يتحطوا بخصوص بي 2 بيس حيت هما اللي شفنا في هاد لا فيديو هذه. نتمنى تكونوا فهمتوا، وما تنساوش ديروا لايك وكومونتير زوين وبارطاجيوه مع صحابكم. بسلام عليكم.